يد الرسول كمان شويه. يد الرسول. اوعى تنهي. يد النبي. خليك شغال زي ما انت. ربنا يقوي ايمانك. وخليك لابوك. ربنا يخليك لابوك. انا بصوره بس عشان هو مباشر. هو عامل لي التليفون مباشر. استاذ يا ابني والله بترجعنا لورا. كله للصبح على خليك في نفسك. الله يفتح عليك يا عم الشيخ. بيتكلم يا رب. الله يفتح عليك. قرآن 12 سنة. اللهم صل وسلم وبارك عليك. استمع ما سمعناهوش. اسكت. يا صلاة النبي. يا صلاة النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك. ربنا يحفظك. الله يفتح عليك يا عم الشيخ. ربنا يحفظك.